في حد من العيال بره؟ كلهم نايمين يا حاج. طب قوم شوف مين اللي على الباب. ايوه يا اختي، خير؟ في حاجه؟ انا عادل. عادل اخي الشريك. ما تعملوش نفس عشان العيال ما يصحوش. حاضر. ازيك اخويا؟ عامل ايه؟ ازيك يا مان؟ ازيك يا حبيبتي؟ عامله ايه؟ ازيك يا حسن؟ ازيك اخويا؟ عامل ايه؟ كويس. انت هربت ولا ايه؟ لا انا ما هربتش، بس في جماعه كده دخلوا على السجن وطلعوا كل المساجين وانا هربت مع اللي هرب. وانت جيت لغايه هنا ازاي؟ ده زمان البوليس قلب عليك الدنيا عادي. بوليس ايه يا حسين؟ هو البوليس فاضل حد دلوقتي؟ البوليس ايه بقى؟ مش مهم، مش مهم الكلام ده دلوقتي يا اخواتي، المهم ان هو في وشنا اهو وقدامنا سليم. لينا هنسيب نشوف بعض تاني يا امان. هروح اعمل لك لقمه تاكل. لا لقمه ايه؟ مفيش وقت، بس اعملي لي كوبايه شاي. عيني وحشتني من ايدك. عيني يا اخويا. نورت بيتك. تعال اخويا حبيبي، سيب بقى ما تهملوش. تعال. عاملين ايه؟ الحمد لله. كويسين؟ الحمد لله. وناوي على ايه يا اخويا؟ والله ما عارف، انا اصلا ما اعرفش انا ليه هربت، بس هي جت كده. اسمع بقى عادل، احنا نوضب كل حاجه ونخرجك بره البلد خالص. لا يا حاج، دي لفه طويله وانا هفضل طول عمري هربان. ما هو مش معقول برضو تفضل مستني حكم الاعدام عادل. يا حسين انا مش خايف من الموت، انا خايف ان استنى الموت. وقالوا لي ان الرئيس لو ساب الحكم هتتعك اكتر. ليه بقى؟ عشان الرئيس لازم يأشر على حكم الاعدام، يعني لسه هتستنى انتخابات ورئيس جديد. ما هو عشان كده لازم تستغل الفرصة دي وتخرج بره البلد، لازم تروح في حتة تانية تعيش فيها عادل. يا عادل يا اخويا، انت يا اخويا الاول اللي هرب ولا اخرهم؟ ان كان حياتك بره البلد امشي بره البلد وخلاص بقى. والله ما عارف يا مان، ربنا سهل ان شاء الله. المهم انا لازم امشي دلوقتي. هتروح على فين؟ واحد مدبر ممكن كده بعيد عن الحكومة، هروح استخبى معاه. احسن برضه اخويا، وانا هبقى اجي اطل عليكم عشان افكر اشوف انا هعمل ايه ان شاء الله. طب استنى يا اخويا اصحي لك ثاني اشوفك. لازم اوعي العيال يعرفوا ان انا هربت. طب بقول لك ايه، مش عايز فلوس؟ لو معاك ماشي. معايا؟ معايا خيرك اخويا. اتفضل. اتفضل اخويا، ولو عوزت تاني. لا حاجه ده كتير. لا خد خلي بالك. انت من خيرك. اشوف وشك بخير حبيبي يا اخويا. بس والنبي يا حاج، موضوع نوسه لازم تخلصه عشان خاطري. حاضر حاضر يا اخويا، اطمن. يلا. استنى استنى عادل، بس امن لك الحاره. لا ما تخافش، الغرب ده حميم ان شاء الله. يلا. السلام عليكم. السلام عليكم. خلي بالك من نفسك. حاضر. السلام عليكم. نفسك عادي. خلي بالك من نفسك.